يا سيدي يا رسول الله يا من له الجاه عند الله إن المسيئين قد جاءوا لأنبياء يستغفرون الله يا سيدي semuanya يا رسول الله يا له الجاه عند الله إن المسيئين قد جاءوا لذنبها يستغفرون الله يا سيد الرسل هدينا هيا بغاره إلينا يا إمة سادة الأقطاب ما عدنا صدقي وسري يا سيدي يا رسول الله يا من له الجاه عند الله إن المسيئين قد جاءوا لذنبها يستغفرون الله نادي المهاجر صافي الله ذاك ابن عيسى أبا سلام ثم المقدم ولي الله غوث الورى قدوة القادات يا سيدي يا رسول الله يا من له الجاه عند الله إن المسيئين قد جاءوك لأنبياء يستغفرون الله ثم الولي لدين الله سقفنا خارق العذاب سيدا كامل الأواب العيدروس مظهر القدر يا سيدي يا رسول الله يا من له الجاه عند الله إن المسيئين قد
علينا واكشف عنا يا سادتي هذه الأسوام واحموا مدينتكم الغنى من جملة الشر والبلوى يا سيدي يا رسول الله يا من له الجاه عند الله إن المسيئين قد جاءوك لذنبي يستغفرون الله يا أهل الحسن والنسر الأسنان والعلم والحلم والتقوى بجدكم وبكم تنجم صعب البلية والضر يا سيدي يا رسول الله يا من له الجاه عند الله إن المسيئين قد جاءوك لذنبي يستغفرون الله اللهم صل وسلم وبارك